صباح الخير، وينكم يا جماعة؟ اليوم باش نطيبوا فطور الصباح مع بعضنا، خاطر أنا كل يوم نطيب فطور الصباح لدالي، ما لذ وطاب. هكاك يا البنات، اسمعوا كلامي، معناها راهو كيفاش مانا تعملي الفطور كل يوم صباح؟ باهي نعاونك، ما نمس شيء، ما نمس شيء، ما نمس شيء. اخرج. ما نمس شيء. لا على هذا. لا نجم. طيب.